رانا قاعدين في les rochers، ونقول لكم مقابلين البحر، والبحر بزاف راهو calme، ونقول لكم البرودة بالبزاف. انا البرودة تاع البحر هي اللي كثرة يعني عجبتني. ورانا نهار اليوم رانا يعني بال sablette، يعني مقابلين البحر. نوريكم يعني le coucher de soleil. قولي رانا في الصيف، البحر راهو بزاف calme، ونقول لكم واحد المنظر جميل بالبزاف. انا راهي بقى لي خواتاتي غير نقول لكم تهلاو في صحتكم.